صياد يفقد صنارته، وآخر يكاد أن يفقد يده. سرقة أمام أعين الكاميرا، وأكثر المقاطع الطريفة التي تم تصويرها بالصدفة، فتابعونا. كم هو سيء أن تفقد سمكة في آخر لحظة. يبدو أن هذا الضفدع يستمتع بوقته مع الصنارة. هذا الشخص فقد كاميرته من أجل سمكة. في عملية الصيد يجب أن تحذر من صديقك المخادع، فكم هو مضحك أن تكون في موقف كهذا. لا تسحب السنارة بأكثر من اللازم، فقد تدفع الثمن غاليا. شخص يضحي بسمكته من أجل الحفاظ على حياته، ودب كبير ينقض على السمكة، والشخص خائف من هجومه عليه. أثناء الصيد في النهر يجب أن تكون حذرا من الوحوش الموجودة في النهر، فلربما تصبح أنت الفريسة. شاهدوا كيف نجا هذا الصياد من هجوم التمساح. احتراف الصيد يجعلك شخصا محترفا. ومن الجيد أن تبادل سمكة مقابل أن تخسر صنارتك. وسوء التقدير قد يعلمك السباحة. أسماك تصارع من أجل البقاء. سلسلة مقتطفات ما زالت متواصلة في قناة تعرف. ضع لايكا للفيديو واشترك في القناة ليصلك جديدنا أولا بأول. إلى اللقاء.